ستار يا ستار تفضل. الو. نعم تفضلوا. مولاي بلا زحمه سؤال. تفضل. مو انا اذا انام يم زوجي ما يعني يقول لا ما تنامين يمي لان انت شوي عندك الشخرين. بلي. اي وانا هذا شوف يعني شلون حلال حرام. يعني زوجك يرفضك على انه تنامين جنبه باعتبار عند الشخير. اي يرفضني بشكل كامل يرفض لو لا بس النوم يرفض يعني اصلا هو لا يرفض يقول لي ما تنامين يمي يعني بس انا يعني اقول له خاف حرام هذا يصير علي يعني ما انام يمك. مشكورة يا اخت ستار حياكم الله. نعم ستار يقول زوجي يرفض النوم عندي. يا اخوان انا ما ادري ستار اسم رجل وامرأة ما اعرفه بس الامرأة تكلمت معي تقول انا انام يم زوجي يقول انت تشوخرين قومي من عندي ما اريد تنامين يمي. زين وقت النوم يصير شخير ولكن أنه أنا يجوز لي أن أترك أنام يمه أصلا أنام في غرفة ثانية. يا أخوان أنا ما أريد أتكلم في هذا المجال أكثر من ما هو مطلوب. شوفوا تمكين الزوجة لنفسها يعني تعرض نفسها على زوجها هذا عليها شنو واجب إذا الزوج طلب ذلك. إذا الزوج قال ما أريد خلاص ما يريد حق أسقطه فمو حرام عليك. ولكن عموما اذهبي إلى الطبيب إن شاء الله تعالى سوي عملية كذا حتى يزول هذا الشخير وترجعوا إلى حياتكم السعيدة. أبو النصير تفضل يا أبو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله حياكم الله. السلام عليكم. عليكم السلام أبو النصير حياك الله. ابتعد عن التلفزيون تكلم معي حياك الله. مولاي الله يحفظك ويستر عليك. بارك الله فيك تفضل حجي. مولاي طبعا أنا مو من هؤلاء ولكن عندي استفسار حول الانتخابات. بلي. تسمعني مولاي؟ أبو نصير تفضل سريع كلامك عن الانتخابات. شو تريد عن الانتخابات؟ شنو المشكلة؟ الانتخابات اكو القسم يقولون يعني بالنسبة للمنتخب بلي. العفو المرشح يعني إذا دا ينطي فلوس أو مثلا فد كمية من الفلوس فيقول له أنا انطيني وأنا انتخبك ما يخالف. بس اكو قول ثاني مولاي يقول لا انت اخذ الفلوس وهذا ولا لا ترشحه عادي وماكو اشكال بالنسبه للشريعه او امور ثانيه. واضح حياك الله ابو نصير بارك الله فيك. ابو نصير يقول المرشحين في الانتخابات ينطون فلوس. على أي حال المرشح اللي ينطي فلوس يوزع فلوس هذا لابد أن يرشح إلى جهنم مو يرشح إلى مجلس النواب. هذا لازم على أي حال إحنا نعتبر هذا إنسان يشتري ضمائر الناس ويشتري أصوات الناس حتى يغري الناس وهذا إنسان على أي حال لابد أن لا يوثق به ولا ينتخب بأي شكل من الأشكال بأي شكل من الأشكال لا ينتخب. زين هاي الفلوس ينطيناها شنو؟ بعض الفقهاء في النجف بعض الفقهاء قالوا ما في إشكال أخذ الفلوس وألعب عليه يعني لا حسب لا حرمة له. بعض الفقهاء يقول أنه أولا لا تأخذ منا الفلوس لا تعرض نفسك إلى هذا المال أصلا لا تدخل معه ولا تتعامل معه لأن التعامل مع هؤلاء تعامل مع الشيطان. أم أحمد تفضلي. أم أحمد تفضلي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته حياكم الله. سيدنا عندي سؤالين ممكن؟ بلي تفضلي. أول سؤال بخصوص العدة أنا زوجي توفى صار له 48 يوم. بلي. ولزمت عدة يعني دون أمام ولد عم زوجي وحمويني فأنا عباتي مثل ما يقول جواريد ولبسي يعني ما يقولوا لي بيها اشكال العده مالتك. بلي. والسؤال الثاني زوجي انا كان يصلي بس ما يصوم وهالسنه صام يعني شهر واحد. بلي. يعني هاي شلون مثلا نعطي له صيام او نصوم له؟ مشكوره يا ام احمد الله يرحمها ان شاء الله. مشكوره. ام احمد تقول العده الوفاه اولاد عمي واولاد عم زوجي يجون وقالوا أن عدتك بإشكال. بابا
العدة يعني تلبسين ملابس الحزن، ما تتمكيجين، ما تصبغين شعرك، و4 أشهر 10 أيام ما تتزوجين. هاي العدة. يجون أولاد عمك، يجون أولاد خالك، يجون كذا بحجاب ووقار، تسلمين عليهم ما في مشكلة. أنت على عدتك من يوم اللي توفى إلى 4 أشهر و10 أيام، يعني 130 يوم. 130 يوم أنت شنو؟ عدتك. لسه 48 يوم قضت، بعد ماذا؟ المقدار المتبقي. تقول زوجي كان يصلي ولم يصوم، شنو اللي نسوي؟ شو نسوي له يعني؟ إذا هو كان ما يصوم هو وربه بعد، سيدنا نصوم عنه. كيف تريد تصومين عنه؟ صوم. ما تريدين تصومين عنه؟ لا تصومي. ماكو وجوب عليك أن تصومي عنه. الإنسان هو يتحمل مسؤولية عمله. يا أخوان يا أخوات، ما دمنا على قيد الحياة نحن نتحمل مسؤولية أعمالنا. إذا متنا ما حد ماذا يفيدنا. سيد حسين تفضل يا سيد حسين. حياك الله، تفضل. سيدنا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. سيدنا أنا كنت صغير أدرس في الابتدائية. بلي. في حياة والدي من عشان قديما سابقا قال لي بابا أنت راح تدرس وتتعلم، فمن تتعلم اهدي لي ختمة. بلي. فأنا من أقرأ القرآن يعني أجي ثواب الختمة يعني إليه، هذا يكفي. بس هو كان أعرف عن الختمة قرآن كامل تختم شلونها قبل عندنا بالفواتح يعني ختمة يومين 3، هذا يجزي يعني. واضح كلامك يا سيد حسين، حياك الله. الله يعزك. واتصاله ما كان كامل. سيد حسين يقول كنت صغيرا وقال والدي إذا تعلمت فاختم لي القرآن، اهدي لي ختمة من القرآن. سيدنا سيد حسين، أنت إذا تريد تختم قرآن لوالدك أولا مو واجب عليك، بس والدك من قال لك أنت من باب الأدب، من باب البر بالوالدين. إذا أجى رمضان، إذا أجى شعبان، إذا كذا، ابدأ من الجزء الأول، اقرأ قرآن مع مسجل مع تلفزيون، اقرأ باسم والدك. ما بيها يعني صناعة صاروخ ولا صعود إلى القمر. ختمة قرآن اختمها لوالدك، ما بيها مشكلة. واجب علي؟ لا، مو واجب عليك، مو واجب عليك، بس أدبا وبرا بوالدك لا بأس.